اخر فقره للبرنامج، هي فقره الالغاز. قولي، كي كنت صغير كنت تلعب الالغاز؟ كنت نلعب. هيا صح، دوك نشوفوا كي لا شاطر في الالغاز. Alors لغزنا يقول، راح نحاجيك انا دوكا ونحاجيك على السين، ياك؟ والسين من الحديد، الوقت يشبهوه به، والفارس ما يقدر بلا به. عاوديها لي. صح، نروحوا لاخر فقره، هي فقره الالغاز. صح، لغزنا يقول، يعني انا دوكا راح نحاجيك، ياك؟ وراح نحاجيك على السين، والسين من الحديد، الوقت يشبهوه به، والفارس ما يقدر بلا به. نحاس، ذهب. هو من الحديد، ياك؟ هذه الحاجة من الحديد، يشبهوا الوقت به، والفارس ما يقدر بلا به. هو هو من الحديد. هو من الحديد. الوقت يشبهوه به، والفارس ما يقدر بلا به. ساعة. ساعة؟ علاش ساعة؟ الفارس يسحق ساعة؟ ما كاينش انسان ما يسحقش الساعة. وهي من الحديد. اها، الوقت يشبهوه به، والفارس ما يقدر بلا به. وشنو هي الحاجة اللي ما الوقت يشبهوه به؟ الحاجة اللي الوقت يشبهوه به. والفارس، وش يسحق الفارس؟ حاجة ما يقدرش يكون بلا بها. واش يعيطولوا؟ الحصان، الخيل. الفارس حفظ ما يقدرش يكون بها، سيف. سيف، إجابة صحيحة. شوية الألغاز؟ شوية هاك. شاطر شوية فيها؟ ماشي شاطر بزاف، صح، شوية شوية نسلكها. هيا صح، لغزنا ساهل، نشوفوك إذا شاطر، إذا تلقى الإجابة. Alors لغزنا يقول، هو من الحديد، ياك؟ الوقت يشبهوه به، والفارس ما يقدر بلا به. السيف. السيف، إجابة صحيحة. يعني ما خممتش كامل. ايه باينة، لا، الفارس دائما سلاحه هو السيف.